السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة AI بالدارجة. أنا ياسين وغادي نكون معكم في هذه الرحلة اللي غادي نكتشفوا فيها عالم الذكاء الاصطناعي بطريقة بسيطة وسهلة. أول حاجة خليني نهضر معكم على واحد الحاجة اللي كيتسماو chatbot بالذكاء الاصطناعي. ربما بزاف ديال الناس كيسمعوا هذه الكلمة ولكن ما عارفينش بالضبط شنو الدور ديالو. ال chatbot هو بحال واحد المساعد ذكي، كتقدر تسولو اي سؤال يعطيك جواب في ثواني، كيعاونك في الخدمة ديالك، في الدراسة، ولا حتى في الحياة اليوميه. مثلا تقدر تسولو باش يكتب لك ايميل بشكل احترافي، ولا يعطيك افكار مشروع، ولا حتى يشرح لك دروس بطريقة سهله. ولكن كاين واحد السر اللي بزاف الناس ما كيعرفوهش: الذكاء الاصطناعي كيعطيك نتائج على قد الطريقة اللي كتسول بها. هنا كيدخل مفهوم ال prompt. ال prompt هو الصيغة او الاسلوب اللي كتكتب به السؤال ديالك. يعني الا عرفتي كيفاش تكتب ال prompt مزيان، غادي تقدر تستخرج اكبر منفعه من اي chatbot. وهنا في القناة AI بالدارجة غادي نتعلموا مع بعض كيفاش نكتبوا promptات احترافيه، وغادي نعطيو امثلة عملية باش اي واحد يقدر يطبقها. القناة ماشي غير للمختصين او المهندسين، ولكن لاي واحد باغي يفهم ويدخل عالم الذكاء الاصطناعي خطوة بخطوه. في كل فيديو غادي ناخذ موضوع محدد، نشرحوه بطريقة واضحة وبالدارجه باش يبقى قريب للناس كاملين. وفي الاخير، الى عجبك هذا المحتوى وبغيتي تعرف اكثر على هذا العالم الجديد، ما تبخلش عليا، دير اشتراك في القناه، دير like للفيديو، وكتب لي في التعليقات واش كيعجبك هذا النوع ديال المواضيع، وباش نعرف اش نحضر لكم القدام. انا ياسين وكنتسناكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. بلا ما تنساو، الذكاء الاصطناعي راه المستقبل وخاصنا نكونوا مستعدين ليه.